السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي واخواتي حراس المرمى على قناة نجم الكورة. اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. هوريكم فيديو النهارده لحارس عالمي، حارس ناس كتير سألتني وقالت الحارس العالمي ده بيتمرن ازاي وبيوصل للفورمة بتاعته دي ازاي وبيتألق مع نادي مانشستر يونايتد ازاي. الحارس هو دخية، طبعا كلكم عارفينه وغني عن التعريف، وطبعا بتشوفوا تصدياته العالمية سواء في الانفرادات او في الكرة العالية او في التصديات من خارج ال 18. عشان نعرف دخية بيتمرن ازاي وبيشتغل ازاي لازم نعرف مين هو دخية، والناس اللي ما تعرفش مين هو دخية تعالوا اوريكم مين هو دخية، وبعد كده نروح نشوف دخية بيتمرن ازاي وبيوصل للفورمه بتاعته دي ازاي. يلا بينا. دخية هو حارس اسباني ولد 7 نوفمبر 1990، هو حارس ولد في مدريد وهو حارس اسباني، لعب لمنتخب اسبانيا طبعا وكان قائد منتخب اسبانيا تحت 21 سنه وحصد معاهم بطولات كتيره جدا، ولعب ونشأ في نادي اتلتيكو مدريد وبدأ من اكاديميه وتطور من الاكاديميه بتاعت اتلتيكو مدريد وفضل يتواصل مع الاعمار كلها ويلعب مع الاعمار كلها، وكان دايما بيلعب مع الاعمار اللي اكبر منه نظرا ان هو كان دايما مميز عن اقرانه وزمايله، ودايما كان بيصعد مع الفرق اللي اكبر منه لعند ما لعب في الفريق الاول لنادي اتلتيكو مدريد. وفي عام 2010 جذب انتباه مسؤولين نادي مانشستر يونايتد، ونادي مانشستر يونايتد اشتراه وقتها ب 18 مليون جنيه استرليني، وطبعا حصد معاه بطولات كتير ووصل معاه نهائيات كتير جدا، وطبعا شفنا التألق بتاعه لعند وقتنا هذا مع نادي مانشستر يونايتد. تعالوا بقى نشوف دخية بيتمرن ازاي وبيشتغل ازاي في التمرين ومين هو دخية، والناس اللي عايزه تستفاد فعلا تتفرج على الفيديو ده، وقبل ما الفيديو يخلص تعمل لي لايك على الفيديو واشتراك على القناه عشان القناه تكبر والفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس عشان كلنا نستفاد من بعض. ولو في اي تعقيب قول لي تحت في التعليقات، ولو عايز تسالني اي سؤال قول لي تحت في التعليقات، كلنا اخوات وكلنا بنفيد بعض. طبعا ده تمرين تسخين كده بينه وبين زمايله، بس صغير كده، ده تمرين طبعا كده ايه ترفيهي كده قبل ضغط المباراه. دايما التمارين دي بتتعمل بعد المباراه او التمرين اللي قبل المباراه. شوف بقى دي تمرين للتركيز والانتباه يا ولد، ده مميز جدا في الانفرادات دي خيا يا جماعه. شوف المساحات الصغيره اللي هما بيمرنوهم فيها اهو. شوف اللقطه دي، شوف الراجل بيعلمنا، يعني عارف ان في ناس بتتفرج عليه وعارف ان في ناشئين بتتفرج عليه، وبيقول لك كده لازم الكره تتمسك، لازم الكره تتمسك والصابعين دول ورا الكوره عشان ما تقعش منك. شوف بيقول لك الكرة دايما بتمسك كده. حارس رشيق جدا يا جماعة، حارس يمتلك من الرشاقة والمرونة. الدنيا ليلت عليهم هما بيتمرنوا. حارس بيتمرن برجله يا جماعة، مش عيب ولا حرام والله. طالما الحارس بيصد بيمنع هدف ما يصد برجله ولا يصد بدماغه، ايه المشكلة؟ اهو هي دي الكرة الحديثة يا ولد. دي طبعا تصويبات كده من زمايله تمرين. الله عليك يا ابني والله. ايه ده؟ الدنيا هو الدنيا النهارده طلع عليهم ولا ايه؟ فضل يومين ورا بعض يصد في الكوره. يا ولد شوف بيشوطوا له من جميع الزوايا، من جميع الزوايا بتاعه ال 18، زي ما يكون التمرين معمول مخصوص لدخية. هايل هايل. دي تقسيمه كده صغيره. شوف المساحات الصغيره دي يا جماعه مهمه جدا، التقسيمات الصغيره بالنسبه لحراس المرمى مهمه جدا في الملاعب الصغيره دي. مين الحارس بيشتغل برجله وبيتمرن برجله اهو، شوف بيحط في الجون، مميز برجله، مميز قوي قوي بالانفرادات يا جماعه، بيعرف يصد برجله قوي. طبعا يعني معظم تصدياته كده بشبهه بيكر كاسياس. طبعا الناس اللي متعرفش كاسياس ده بالنسبة لي أعظم حارس شفته في حياتي، هو إيكر كاسياس. دايما طبعا صحابه وأصدقائي عارفين كده ودايما بيلقبونه بكاسياس. شوف التمرين ده، شوف التمرين ده حاجة كده على الرايق كده، جامد شيك قوي يا جماعة. الشياكة في حارس المرمى مهمة برضه.
مميز. وبكده يكون خلص الفيديو بتاعنا، ويا ريت تكونوا استفدتوا كلكم وشفتوا لاول مره تمرين دخيه بيتمرن ازاي. ان شاء الله هجيب لكم الحاجات دي والاسرار دي كلها عشان اعرضها لكم واوريها لكم ونشوفها مع بعض كلنا ونستفاد بقى من بعض كلنا. بس بالله عليك قبل ما الفيديو يخلص تعمل لي لايك واشتراك على القناه عشان ما يفوتكش اي فيديو ينزل بعد كده. سلام.